السلام عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش استعملنا البلوك دورغانيزاسيون مع البلوك فونكسيونيل وشفنا الخصائص ديال البلوك فونكسيونيل. في هذا الفيديو غنشوفوا كيفاش نستعملوا بلوك دورغانيزاسيون مع الفونكسيون. غنمشيو ديريكتومون للوجيسيال ديالنا ستيب 7، غنديرو نوفو بروجي سويفون، نختاروا واحد البروسيسور كما كان، ناخذ 312 سي ولا 313 سي اللي كان. المهم غنديرو سويفون، غنختاروا الكونت، وبطبيعه الحال دائما كنلقاو هذا او بي ان كوشي. نديرو سويفون ونعطيو واحد السميه البروجي ديالنا، غنسميوه او بي تيري اف سي، غنديرو كريي. كطلع لينا هاد لا فينيتر اللي فيها الاو بي ان. دونك حنا قلنا الاو بي ان هو واحد البلوك لي برينسيبال، يعني واحد البلوك اللي مهم. الا لما كانش يعني راه ما عندناش اكزيكيسيون ديال البروغرام، وبطبيعه الحال اي حاجه خارجه على هذا البلوك دورغانيزاسيون ما كتخادش بعين الاعتبار الا لا درنا ليها الكول ولا لابيل وسط من هذا الاو بي ان. حنا كنا هضرنا نقدروا نديروا دي بروغرام سو فورم ديال دي فينيتر اخرين بحال اف سي و اف بي، نقدروا نديروا فيهم دي بروغرام، ولكن خاصنا ضروري نديروا لهم لابيل ديالهم داخل هذا الاو بي ان بلوك دورغانيزاسيون. دونك في الفيديو الاول هضرنا على البلوك فونكسيونيل او البلوك دورغانيزاسيون. في الفيديو غنهضروا على البلوك ديال فونكسيون. دونك غنمشيو انسيري ان نوفيل اوبجي، غنديروا فونكسيون. تقريبا هاد فونكسيون بحال بلوك فونكسيونيل، كيختلفوا غير في بعض الاشياء فقط. هنا غادي نديرو سويفون وغادي نديرو دوبل كليك على اف سي 1، غطلع لينا نفس لا فينيتر تقريبا اللي كتطلع في الاف بي 1 وفي الاو بي 1، حتى هي فيها بيبليوتيك، فيها فين كنديروا البروغرام ديالنا. اوكي نديرو البروغرام اللي غادي نخدموا عليه حنايا. دائما ناخذ نفس المثال ديماراج ديريكت، غادي ناخذ اري مارش وغادي ناخذ واحد المانتيان بطبيعه الحال هنايا فوالا، وغادي نمشيو نديرو ليدونتيفيكاسيون ديال لي زونطري ديالنا. غنمشيو لان دوبل كليك هنايا، غادي نكتبوا اري اونطري ونتيرو عاوتاني مارش. هنا كيتكتب لينا قدامها بوليان، ولا لاحظتوا معايا في بالنسبه لهذاك الاف بي كان زايده فيه شحال من حاجه بحال لا فالور انيسيال، هذا ما فيش. دونك غنمشي لاوت، ندير لا سورتي ديالنا نسميوها موتور ونديرو اونطري، حتى هي بوليان بطبيعه الحال كتاخذ نيفو لوجيك 1 ولا نيفو لوجيك 0. غنمشيو ندخلو هاد لي زونطري هنايا. الاولى قلناها اري، الثانيه مارش، وبطبيعه الحال هادي عندنا موتور، والمانتيان حتى هو ياخذ نفس السميه ديال لا سورتي. غنديرو انغيستري وي. دونك حنا قلنا اول ديفيرونس ما بين هاد الاف سي والاف بي ديال الفيديو اللي فات هو ان هذا ما كيعطيناش هذيك لا فالور انيسيال، شحال ندخلوا ليه، الزيرو واش فوز ولا ترو ولا زيرو ولا شي عدد كما كان. هذه اول ديفيرونس. الديفيرونس الثانيه ان هذا ما كيحتاجش لهذاك البلوك دو دوني اللي كنا درنا البي دي. دونك غادي نمشيو لا بريمير فينيتر اللي كانت خرجت لينا، نديرو او بي 1. بطبيعه الحال حنا فين ما كنديرو شي بروغرام كنرجعوا الاو بي 1 باش نديرو ليه لابيل ديالو الكول. نقدروا دابا نمشيو الاف سي. دونك غنمشيو الاف سي حيت حنايا درنا غير اف سي. الا مشينا اف بي ما يعطينا والو، الا مشينا لهاد اس اف بي ما يعطينا والو، الا مشينا لهذا. دونك الا مشينا اف سي غادي يلقى لنا هذاك اف سي اللي درناه قبيله. غنديرو دوبل كليك وطلع لنا هنايا. لا تروازيام ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم هو ان الاخر كان عاطينا واحد لي بوين دانتيروغاسيون هنايا، هي فين دخلنا السميه ديال البلوك دو دوني. هذا ما تيحتاجش بلوك دو دوني، حنا دخلنا ليه لي دوني في هذيك ليدونتيفيكاسيون ديال لي زونطري. بقى لنا دابا غادي هنا فين عاطينا لي بوين دانتيروغاسيون، هنا فين غندخلوا لي زونطري ديالنا. لا ديفيرونس الرابعه هو ان الاخر قلنا واخا ما ندخلوش ليه هذوك لي زونطري هنايا ودرنا زعما بغينا نديرو لا سيميلاسيون، ما كطلع لينا حتى ايرور. هذا لا درنا شارجي لو بروغرام غايقول لي ايرور، غايقول لي ان او بليزيور اوبيرون نو سون با بريسيزي عفوا. هنا غندير اوكي. هنا كيعطيك لا بروميير وتبقى غادي لا دوزيام و تروازيام. دونك هنا فين خاصنا نديرو هذوك لي زونطري ديالنا. غنديرو لونطري الاولى 124.0. هنا بطبيعه الحال نقدروا نكتبوا غير لادريس
ونقدروا نديروا حتى اونطري بحال هكا. هادي نديروا فيها او 124.1 بحال درناها بحال ما درناهاش. وبالنسبه لا سورتي ديالنا نكتبوا لادريس ديال لا سورتي ا 124.0. سالينا دابا الشغل ديالنا. غادي نرجعوا لا فينيتر الاولى، نمشيو لبلوكس، غادي ناكتيفيو بعدا السيميلاتور ديالنا، غادي ناجوتيو جوج ديال لي طابل دو كوموند ملي غنكومونديو لونطري وفين غادي نشوفوا السورتي ديالنا. دونك غنديروا انسيري اونطري انسيري سورتي. حنا خدامين 124، هنا غنديروا 124. لي زونطري والسورتي ديالنا درنا فيهم 124. غادي نمشيو للبلوك هنايا ونديروا شارجي لي بلوك ونديروا وي وي، ونرجعوا للاو بي 1. غادي نشارجيو البروغرام ديالنا من هنايا ونديروا فيزواليزي من بعد وي فيزواليزي. هاد النظرات هنا غنديروا السيميلاتور ديالنا في المود ران بي. وهنا كيف ما كتلاحظوا معايا حنا راه ولينا اون مود سيميلاسيون يعني اون مود ران. وهذوك لي زادريس ديال لونطري والسورتي عطينا ليطا ديالهم، يعني راه فيهم نيفو لوجيك زيرو، باقي ما درنا لا مارش لا اري لا والو. دونك عندنا سيستم اون اري. هنا ملي غادي نديروا المارش ديالنا، دونك الا وركنا على هاد لادريس او 124.1 اللي هي هادي، خاص لا سورتي ديالنا تولي فيها نيفو لوجيك 1 طبقا الاصل هذاك الشيء اللي شفنا في الفيديو اللي فات ولا شفنا حتى في الفيديوهات الاولين. دونك انا وركت عليها ولات عندي نيفو لوجيك 1 هنايا. رولاشيها نفس الموتور راه باقي خدام عندي. دونك هذا ما كيختلفش فيه حتى واحد، كيبقى غير هو نفس البرانسيب دائما. وبطبيعه الحال درنا لاري تيجينا اري، ولا درنا مارش غيجينا المارش. لا ديفيرونس الخامسه اللي كاينه هو ان في الفيديو اللي فات قلنا لهذاك البلوك فونكسيونيل اف بي اللي كنا درنا في بلاصه هذا، قلنا واخا كنديروا ستوب زعما بغينا نديروا شي موديفيكاسيون في الاوتومات ديالنا، شي كابلاج شي حاجه باغي نزيدوها ولا شي حاجه باغي نقصوها، واخا كنديروا ستوب وكنعاودوا نديروا مره اخرى ران بي، تلقاو لو ميم الايطا ديال لي سورتي اللي كانت عندنا. كان عندنا مثلا الموتور خدام، درنا ستوب موديفينا ورجعنا الران بي، لقينا الموتور ديالنا باقي خدام. يعني كنا مخلينا الموتور خدام، درنا موديفيكاسيون، رجعنا درنا ران بي، لقيناه باقي خدام. هنشوفوا واش نفس الشيء غادي يوقع معنا هنايا الموتور ديالنا ها هو فيه نيفو لوجيك 1. غنحيد ندير ستوب مثلا. هنا درت موديفيكاسيون ديالي، درت شي حاجه، عاود دير ران بي، لاحظوا معايا الموتور ديالي واش غادي يبقى فيه نيفو لوجيك 1 ولا لا. دونك ملي عاود درت ران بي، هذوك لي دوني اللي كانوا عندي تمحاو، يعني اخر ايطا كانت عندي ما بقاتش. دونك فين ما نبدل انا من هذاك الكيرسور ما بين ستوب وران، هذاك لا فالور اللي كانت قبل ما تتبقاش، كيولي بحال كيدير لنا لينيسياليزاسيون ديال البروغرام، كيرجعوا لينا ا0. دونك هذا هو الفرق ما بين الاف سي والاف بي. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوهم بجوج في نفس البروجي، وغادي يبان لكم هذيك الساعه الفرق بيناتهم. والسلام عليكم ورحمه الله.